في الفيديو ده إن شاء الله يا صديقي هقول لك على فطرة وغريزة إنسانية عميقة جدا. لو فهمتها هتقدر تغير حياتك للأحسن. زي السلام عليكم. أنهى دراسته الثانوية وما دخلش الجامعة بسبب حبه وشغفه بالبيانو، ولما وصل لسن 28 من عمره ابتدى يشك ويقلق من القرار اللي هو خده، وكان خايف إن ممكن مفيش حد يحب الموسيقى اللي هو بيقدمها، وحس إنه هو خد القرار الخطأ. كان بيعزف موسيقى وبيقدمها شوية في الشوارع، شوية في النوادي الليلية، شوية في الأماكن العامة. كان حرفيا مفلس تماما زي حالاتي وحالاتك كده يا صديقي. ما كانش عنده بيت، وكان بينام في أماكن الغسيل العامة. كان الجانب المشرق الوحيد من حياته يا صديقي هي خطيبته الجميلة، لكن ما عادتش كتير كمان وسابته. المهم صاحبنا ساعتها وصل لحافة الهوية، حس ان حياته خلاص انتهت، وان حياته ما بقاش ليها معنى. ده حتى الحاجة الوحيدة اللي كانت حلوة في حياته راحت. حس بألم كبير قوي، وكان هينفجر من شدة الألم والحزن اللي عنده. وهنا صاحبنا قرر ان هو يخش مصحة نفسية. ولما قعد فترة في المصحة النفسية وشاف مشاكل الناس الحقيقية، حس ان حياته كانت نعيم بالنسبة للي هو شايفه، وان اللي عنده ده شوية تفاهات. وبسبب كمية الألم والحزن اللي كانت جواه، وبسبب اللي هو شافه في المستشفى من مشاكل الناس الحقيقية، رجع تاني وجدد التزامه بحلمه اللي هو كان بيحلم بيه من الأول، وساب المدرسة عشانه، وهو حبه وشغفه بالبيانو. ومع الجد والإصرار والعزيمة والاجتهاد والحاجات الكتير اللي احنا بنسمعش عنها دي، احنا دايما بنسمع عن فلان كان كذا وبقى كذا بقى ناجح. المهم عدى بقى بالفترة اللي في النص دي، وبعد كده نجح وحقق حلمه. انتوا عارفين مين ده؟ ده يا صديقي العزيز بيلي جويل، المغني والموسيقي المشهور اللي ليه ملايين المحبين والمعجبين حول العالم. هل انت متخيل يا صديقي ان المغني دوت اللي بيعشقه ملايين حول العالم في يوم من الايام كان فريسة للقلق حول نوع الموسيقى اللي هو بيقدمها وحول خطيبته اللي سابته؟ العبرة ايه؟ أكيد الاجتهاد والسعي والإصرار والمثابرة هما مفاتيح النجاح، لكن الجوهر الحقيقي يا صديقي من القصة ديت إن الدافع والمحرك الأقوى عند الإنسان للتغيير هو الشعور بالألم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في أتوميكس كايزن. أنا أحمد جمال. فكرة القناة هي تسليط الضوء على التحسينات الصغيرة جدا. إذا كنت مهتم بتحسين حياتك بأسهل طريقة ممكنة، خليك معنا في أتوميكس كايزن. الدراسات بتقول إن 90% من الناجحين حول العالم والأثرياء ورواد الأعمال هم أشخاص من الأساس بدأوا من تحت الصفر، أشخاص مروا بظروف قاسية جدا، وكلهم كان عندهم الكم الكافي من الألم اللي دفعهم نحو تحقيق النجاح. في حالة صاحبنا بيلي جويل كان مصدر الألم الأكبر والمحرك الأقوى لما خطيبته سابته. ومن هنا يا صديقي وصل لشدة أو مستوى معين من الألم، عرف بعدها إن هو خلاص لا مفر، هو لازم يتغير دلوقتي. بس المشكلة يا صديقي اللي عندنا كلنا إن التغيير نحو الأفضل أو السعي أو الاجتهاد كلها حاجات إحنا حاطينها في نطاق التمني. أنا عايز أتغير، بس إمتى؟ مش عارف، مستني حدث معين يحصل عشان أتغير. أنا عارف إن العادات اللي عندي غلط، بس مش عايز أغيرها، مستني حاجة تحصل عشان أغيرها. أنا عارف إن أنا محتاج أكتسب مهارة وأحسن دخل، بس مش عايز أعمل كده، مستني حاجة تحصل عشان تحركني، مستني ألم يحصل. علشان كده الطريقة الوحيدة للتغيير واللي دفعت 90% من الناجحين حول العالم للنجاح هو الوصول لحالة من الألم يكونوا بعدها عارفين إن خلاص ما ينفعش ما يتغيروش، لازم يتغيروا دلوقتي. وإن احنا نخلق في حياتنا حالة من الألم تكون عاجلة وتكون دافعة لنا نحو التغيير، وهنتكلم عنها بتفاصيل في النقاط القادمة. أو إن احنا نستنى إن الألم ده يجينا بشكل طبيعي، كمرض يجيلك مثلا بسبب عادات سيئة في حياتك، أو ممكن فراق أحد الأشخاص العزيزين عليك كأحد الوالدين وهم مش راضين عنك، فساعتها بقى تبتدي تتغير. أو تنقلب حياتك يا صديقي رأسا على عقب وتضيع كل فلوسك، وساعتها تعرف إن أنت لازم دلوقتي تتغير
ولازم تبطل تضيع فلوسك على الفاضي، ولازم تفكر ازاي هتدير فلوسك بالطريقة الصحيحة. او ممكن حتى زي حالة صاحبنا بيلي جويل، خطيبتك او زوجتك تسيبك بسبب ان انت شخص غير مسؤول او شخص سيء. ساعتها تعرف ان انت كان المفروض تبتدي تتغير، بس بعد ايه؟ بعد فوات الاوان. فانا مش لازم انتظر حدوث الالم الطبيعي، لازم اتغير قبل ما الالم ده يجيلي، قبل فوات الاوان. بيقول أرخميدس: اعطني عتلة بالطول المناسب وسأحرك لك العالم. والعتلة هنا يقصد بيها الألم، يعني اديني ألم بالشدة الكافية وأنا هغير لك العالم. إحنا مش عايزين نغير العالم، إحنا عايزين نغير نفسنا الأول، عايزين نتغير للأحسن. عشان كده يا صديقي العزيز، خليك عارف إن أعظم قوة وأعظم محرك دفع نحو التغيير ونحو النجاح هو الشعور بالألم. هذا كريستيانو رونالدو من عاش طفولة صعبة، من عاش في أوضاع وفي غرفة ضيقة كان يتقاسمها مع أشقائه، من فصل من المدرسة في سن مبكر. ان انا كنت رايح الزمالك وكده، بس هو هناك الناس في الزمالك قالوا لا، او قالوا لسه شويه على ملعب في الزمالك، فربنا كان اكرم في الفتره دي، كان جات لي بازل بس، فانا اضطريت ان انا اروح بازل. طبعا اثناء رحله التغيير تلاقي نفسك بتواجه صعوبات معينه، هتلاقي نفسك بتواجه تحديات معينه، هتلاقي نفسك لازم تعيش نمط حياه صعب، هتلاقي نفسك لازم تتعلم عادات جديده، هتلاقي نفسك بتخسر بعض الاصدقاء، هتلاقي نفسك مرهق ذهنيا، وهتلاقي نفسك موضوع صعب قوي عليك. هتبتدي تفكر في الاستسلام، هتبتدي تفكر في الرجوع للنقطه اللي انت بدأت منها، للرجوع للحياه الطبيعيه اللي كنت انت عليها من الاول. فانت مادام عندك رفاهيه الاستسلام ديت، طبيعي تستسلم، طبيعي ترجع لنقطة البداية، طبيعي ترجع لوضعك الأساسي، وضعك اللي انت بدأت منه. وديت فطرة وغريزة موجودة جوه الإنسان، موجودة جوه الإنسان علشان دايما توفر له الراحة. هي مهمة الغريزة دي ان دايما تخليك قاعد مستريح، حتى لو عواقب الراحة ديت قدام هتكون كارثية. فانت لو عندك رفاهية الاستسلام ديت يا صديقي العزيز، أكيد هتستسلم. وكل دوت حاجة طبيعية ويحتاج منك مجهود كبير لغاية ما تغير طريقة تفكيرك وتغير عاداتك وتغير أسلوب ونمط يومك وحياتك. يعني احنا شفنا نهاية قصة بيلي جويل والنجاح اللي هو حققه، بس ما نعرفش التحديات والصعوبات اللي واجهها في رحلة النجاح دوت. بس في حاجة واحدة كانت عند بيلي جويل والمفروض تكون عندنا احنا كمان، وهي ان هو ما كانش عنده رفاهية الاستسلام. يعني بقول لك صاحبنا ده كان بينام في أوضة الغسيل العامة، والحاجة الوحيدة الحلوة في حياته سابته، فما ينفعش يستسلم، ما كانش عنده رفاهية الاستسلام، علشان كده قدر ينجح ويكمل طريق النجاح. طب انت دلوقتي اكيد بتفكر هتقول طيب انا ماشي، انا هحاول ان انا اتغير وهبتدي اتغير من النهارده، بس انا وضع حياتي القديم هيسمح لي ان انا في اي خطوه من خطوات التغيير وتحول حياتي هيسمح لي ان انا ارجع لوضع حياتي القديم عشان عندي رفاهيه الاستسلام. انا مش عايز يكون عندي رفاهيه الاستسلام دي، ازاي اقدر اتخلص من رفاهيه الاستسلام؟ طيب يا صديقي العزيز، في بعض السبل والطرق اللي من خلالها ان شاء الله تقدر تتخلص من رفاهيه الاستسلام. خلاص دلوقتي انا عرفت ان انا عايز اتغير وعايز احط الهدف ده وعايز احققه، هبتدي بكل صراحة هعلن الهدف ده قدام حشد كبير أوي من الناس، أصدقاء، الأهل، الأسرة. أنا يا جماعة هعمل 1 2 3 وهكون ملتزم بيه قدامكم أهو، وقدام ربنا سبحانه وتعالى أنا هكون ملتزم بالحاجة ديت. كده أنت حطيت نفسك خلاص، أنت ألزمت نفسك بكده قدام الناس، فده هيكون حافز برضو ليك إن أنت ما ترجعش تاني وتبان إن أنت فاشل وتبان إن أنت مش قد كلامك قدام الناس دي كلها. هتحط لنفسك يا صديقي العزيز عقوبات وصعوبات تمنعك من الرجوع لوضعك السابق، وتكون شدة ألم الصعوبات ديت أكتر بكتير قوي من الألم اللي أنت بتعاني منه في رحلة التغيير أو رحلة التحول. يعني مثلا هتروح عند حد من صحابك أو حد من إخواتك تديله مبلغ مالي محترم، مبلغ مالي اللي أنت لو خسرته هتزعل قوي عليه أو هيأثر فيك قوي في حالة إن أنت خسرته، وتقول له يا محمد مثلا، صاحبي محمد، خلي المبلغ ده عندك، لو أنا ما التزمتش بالهدف اللي أنا هعمله وتعرفه الهدف، خد المبلغ دوت ليك. فساعتها الألم اللي انت هتحس بيه لو خسرت المبلغ الكبير دوت هيكون أكبر بكتير من الألم اللي بتحس بيه في رحلة التغيير للأحسن. وأكتر واحد هيكون فرحان في الموضوع ده محمد. لو انت ما نفذتش الموضوع هياخد الفلوس ويطلع يجري. أفتكر إن أنا قرأت عن بنت كانت عايزة تغير النظام الغذائي بتاعها، وكانت دايما بتحاول وبتفشل، وفي مرة من المرات عرفت ان هي خلاص مش هينفع، وصلت لحالة من التدهور الصحي
عرفت بعديها ان هي لازم تغير نظامها الغذائي دلوقتي، فابتدت تفكر في طريقة جديدة تغير بيها نظامها الغذائي دوت. فقالت قدام كل أصدقائها أنا قررت من النهاردة هبطل الأكل الغير صحي والأكل السريع والجانك فود والأمور دي كلها، وهلتزم بالنظام الغذائي وهلتزم بالرياضة، ولو أنا ما عملتش كده قدامكم كلكم هاكل طعام القطط والكلاب المعلب دوت. فالألم اللي هيكون ناتج عن إن هي تاكل طعام قطط والكلاب أكبر بكتير قوي من الألم الناتج عن إن هي تسيب أكل بتحبه أو يبقى نفسها في الأكل وما تاكلهوش. وعلشان تقدر تكون ملتزمة وتكمل في القرار دوت، حطت علبة أكل القطط والكلاب قدامها في مكان واضح ومكان بارز، وبقت كل ما تحس بس إن هي هتضعف وإن هي نفسها خلاص تاكل البيتزا أو نفسها تاكل الأكل الغير صحي، كانت بتروح تبص على المكونات بتاعة الأكل بتاع القطط والكلاب وتقرأ بقى لحم خيل، لحم فئران، لحم مش عارف إيه، فكانت تقول لا لا لا، لأن الألم اللي هينتج من أكل حاجة زي كده أكبر بكتير قوي من ألم التوقف عن أكل الوجبات السريعة والجانك فود. من الآخر يا صديقي العزيز، أنت علشان تقدر تكون ملتزم وتكمل في قرار أنت خدته لازم تمنع نفسك من رفاهية الاستسلام، لازم ما يكونش عندك رفاهية الاستسلام. وفي لحظات الضعف وفي لحظات ان انت خلاص حاسس ان انت عايز ترجع لوضعك السابق، افتكر اللحظة اللي خدت فيها القرار دوت واللي انت قررت فيها التغيير، افتكر الاسباب اللي انت كنت عايز تتغير عشانها. وبتقول احدى الدراسات ان معظم الناس بيستسلموا قبل مسافة 5 أقدام من الوصول لهدفهم. متخيل؟ يعني أنا خلاص مشيت 95 خطوة وناقص لي 5 أقدام، بستسلم قبل 5 أقدام دول. طبعا واللي بيسبب كده إن إحنا ساعات بنكون بنحرز تقدم في حاجة معينة بس إحنا مش شايفين نتائج، مش شايف بعيني حاجة. وهديكم قصة عن الموضوع دوت. كان في واحد بيكسر الحجارة الكبيرة، فكان معاه فاس وكان بيضرب بالفاس دوت على الحجارة ديت، فالناس كانت بتعدي وبتضحك عليه لأن الحجارة باين علينا إن هي وما بيحصلش فيها أي حاجة ولا بتتكسر ولا أي حاجة. فكان بيضرب لغاية ما وصل ل 50 ضربة والناس واقفة تتفرج عليه بيستهزئوا بيه. أنت بتضيع وقتك وجهدك على الفاضي، والحجارة فعلا ما بتتأثرش ولا بيحصل لها أي حاجة. بس قاطع الحجارة كان ذكي جدا وعارف إن الضربات اللي هو بيضربها هي بتؤثر في الحجارة، لكن إحنا مش شايفين التأثير دوت. وعند الضربة ممكن تكون رقم 900 أو رقم 1000، الحجارة حرفيا اتقسمت نصين بالظبط. هل الضرب رقم 1000 هي اللي قسمت الحجارة ديت؟ أكيد لا، كان لكل ضربة ضربها للحجارة تأثير كبير، لكن بانت النتائج مع الضرب رقم 1000. فأنت كمان نحو طريق التغيير، انت بتحرز تقدم بس انت مش شايف. انت كل يوم بتكسب حاجة جديدة، انت كل يوم بتمشي خطوة زيادة بس انت مش شايف. علشان كده يا صديقي العزيز، ما تستناش حدوث الألم عشان تبدأ ان انت تتغير. حاول تتغير قبل حدوث الألم او حدوث مصيبة في حياتك، وحاول ان انت لما تتغير تلغي اي رفاهية استسلام موجودة عندك وتحط لنفسك صعوبات وعقبات تكون اقوى بكتير من رفاهية الاستسلام ديت. كنتم في أتوميكس كايزن، تحسينات صغيرة مستمرة بفضل الله تعالى وتوفيقه تتحول إلى نجاحات باهرة.